يسعد أوقاتكن حبايب قلبي، إن شاء الله تكونوا بألف خير. بهالشوبات حبيت أعملكن عصير بيروي العطش لمحبين الشوكولا بطريقة كتير سهلة، بيجهز ب5 دقايق. بنصحكن تجربوه، كتير لذيذ وطيب. بحب أقول للناس يلي دخلوا على قناتي جديد، أهلا وسهلا فيكن، بتنوروا قناتي بوجودكن. اليوم حبيت أكسر روتين الطبخ. أنا هلأ رايحة أخدي بنتي مراجعة على دكتورة العيون، وعم جدلها شعراتها. ياخدين موعد بعد ساعة. وهلأ وصلنا عيادة الدكتورة، وبعد ما اطمنت عليها الحمد لله، الحمد لله في تحسن. وبعد ما رجعنا حبيت أعملكن هالوصفة السهلة بعد مشوار تعب. يلا نبلش، بسم الله. نضع بإبريق الخفق قالبين من تلج المكعبات، ونضيف عليهم كبايتين حليب سائل، وملعقتين كاكاو خام، وملعقتين سكر، منسكر إبريق الكوكتيل ومنخلط تقريب دقيقة. وبنسكب العصير بأكواب التقديم. عصير كتير منعش ولذيذ. شوفوا ما شاء الله الشكل قديه مشهي وقديش سهل. أنا حبيت زينه ابرش عليه لوح من الشوكولا. وضفت عليه كمان قطعة من الشوكولا. بنصحكن تجربوه، كتير منعش ولذيذ. وهون بنتي حبيبة قلبي حبت تدوق وتعطينا رأيها فيه. كتير طيب، ميرسي مامي على العصير الطيب. إذا عجبكم الفيديو ما تبخلوا علي بتعليق، واعملوا like و share للفيديو. وهلأ بدي ودعكم، وإن شاء الله بلتقي فيكم بفيديو جديد بإذن الله. Bye bye.